دزيري، ارواح هنا. دزيري، انت دزيري، انت جزائري، انت ابن الشهداء، ارواح، نحتاجك في الفيديو هذا. ارواح انت كجزائري او جزائرية، نحتاجك في الفيديو هذا. كل الجزائريين والجزائريات نحتاجهم في الفيديو هذا. لو كان تعرف يا دزيري ولا يا دزيرية شحال معزتك عندي، لو كان تعرفي يا جزائرية ولا جزائري قديش نحبكم، لو كان تعرفوا معزتكم ومعزة الجزائر في قلبي، ما تسمعوش للفتنة اللي هذه صايرة. لو كان تعرفوا قديش نحبكم، مش كان انا نحبكم، الشعب التونسي، اغلبية الشعب التونسي يحبكم، اغلبية الدولة التونسية تحبكم. في الشوارع التونسية تدور تلقى علامات الجزائر، في الشوارع التونسية تدور تلقى يبيعوا تريكوات الجزائر نتاع المنتخب الجزائري. وقت اللي تبدا تلعب الجزائر في كاس العالم ولا تصفية كاس العالم ولا كاس افريقيا ولا في اي بطولة، تونس الكل تشجعكم، تونس الكل تحبكم. ما تغزروش الفئة صغيرة وما تغزروش 5% على 95%. احنا رانا نحبوكم وكا ربي شاهد. وهذا رمضان، وهذا رمضان. هذا شنو؟ هذا شنو خاوتي الجزيرية؟ هذا كلام ربي ولا؟ اقسم بهذا الكتاب، اقسم بالله العظيم اني محبتكم وعزتكم في قلبي يعلم بها ربي سبحانه. اقسم بالله العظيم انه اكثر من شطر شعب تونس او اكثر من 3/4 نحبوكم ونموتوا عليكم. اقسم بهذا الكتاب اني معزتكم في قلبنا يعلم بك ربي. خاوتي والله غير نحبوكم، والله غير نحبوكم. ما تخليوش الفتنة تدخل بيناتنا. زيدكم بجاه ربي، بجاه كتاب ربي سبحانه، برحمة والديكم، ما تخليوش فئات او بلدان او مرتزقة يفرقوا بيناتنا. كل ما تكثر الفتنة ذكروا سقيت سيدي يوسف وشهادة سقيت سيدي يوسف. الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم. وان شاء الله ربي يحفظ تونس والجزائر والشعب التونسي والشعب الجزائري، والله لا يفرقنا يا ربي. ربي يجمع شملنا وربي يحفظنا وربي يخلينا لبعضنا، والله لا تحرمنا من بعضنا. وان شاء الله ربي يدوم نعمنا وربي يحفظ الشعب التونسي والشعب الجزائري، وربي ان شاء الله ديما يكون معانا ويبعدنا عن الفتن هذوما يا رب العالمين.